ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم في حلقة جديدة على قناتكم قناة خبير الحماية. وحشتوني طبعا، وبقالي فترة ما نزلتش حاجة. الفترة من تحديدا من يوم العيد أو آخر يوم رمضان. بجد وحشتوني، وسعيد ان انا التقي بحضراتكم مرة تانية. يمكن الفترة اللي فاتت ديت جالي شغل في احدى الشركات وخدت وقت شوية، لكن كنت عايز اطلع التقي بحضراتكم واطمن عليكم. يا رب الجميع يكون بخير يا رب. الموضوع النهاردة موضوع مهم جدا، كنت عايز اتكلم عليه. بيتصدر اخبار الحوادث، بيتصدر يعني موضوع شيق بيجتذب صفحات الحوادث والمهتمين بيها، لكن كالمعتاد محدش سلط عليه الضوء من وجهة النظر التوعوية. مشكلة دايما بنعاني منها، لكن الحمد لله ان ربنا قدرني اسلط الضوء واتصدى للموضوع ده، بحيث ان يبقى باذن الله كل يوم في اضافة جديدة. الموضوع ده خطورته انه بيأثر او بيدمر اسرة او اسر، وبالتبعية انا دايما بربط اي حاجة ضارة بشخص فهي ضارة بالأسرة، وبالتبعية هي ضارة بالمجتمع. ليه بيضر أسرة؟ ليه بيضر مجتمع؟ لأن بيوصل الثمن إن يبقى في ضحية، إزهاق روح أو أرواح. طبعا دي حاجة محزنة، حاجة بتدمر كيان، بتدمر أسرة. الزاوية اللي أنا بتكلم فيها طبعا مختلفة تماما عن الزاوية الإعلامية، لأن ديت أو الزاوية الصحفية، لأن هم بيتكلموا دايما في تفاصيل الحادث وملابساته، وهم يعني الحمد لله مغطيين دايما الزاوية ديت ومش مقصرين فيها. لكن الزاوية بتاعتنا اللي احنا بنقول عليها التوعوية وخدمة المجتمع هي دي اللي محدش تصدلها، وعشان كده احنا موضوعنا النهاردة هو هوس أو جنون، أو نقدر نقول جنان، أحلام الثراء السريع. أحلام الثراء السريع دي بقت حاجة غريبة جدا في عقول وتفكير كل الناس من كل الفئات، بأي وسيلة بقى، بأي طريقة، بأي ازاي مش مهم، خطر مش خطر، المهم كله بيحلم بالملايين، كله بيحلم بالعربيات اللاند روفر، كله بيحلم بالفيلا، حاجة غريبة ومحزنة طبعا. الموضوع ده مهم ومهم جدا. ممكن أقول بكل ثقة ان اول حاجة بتخطر على بال الاشخاص ديت هو يلاقي حتة اثار، يلاقي حتة اثار يبيعها، يكسب ملايين الجنيهات الدولارات، تغير حياته، يتحول الى راجل مليونير. هو ده بقى الحلم اللي بيجي على دماغهم، معرفش ازاي، وبيتكلموا فيه في كافة المستويات، من اول اللي تحت خالص حتى للي فوق قوي. قضايا كتيرة شفناها، قضايا كتيرة هتسترجعوها بذاكرتكم، لناس غلابة وناس اثرياء ونجوم وحاجات كتيرة قوي، وقضايا لها العجب. كل الغرض منها هو هذا الثراء السريع، هذا البحث عن الآثار، وعشان يجيب ملايين بسرعة. الكارثة بتحصل ازاي وليه، وبقول بتدمر أسرة أو بتدمر مجتمع، هقول لكم بالتفصيل لكن بعد الفاصل.
وسهلا بكم مرة أخرى وبعد الفاصل، ويا رب تكونوا دايما بخير. كنا بنتكلم عن موضوع الحلم، الثراء السريع، موضوع الآثار. كله عايز يدور على آثار، كله عايز يلاقي مساخيط. انزل يا محمد أبوك لقى مش عارف إيه وعايز إيه. المهم الكلام ده يا جماعة حقيقي، الكلام ده واقعي بيحصل يوميا، وقلت لكم بيبقى كارثة من الكوارث اللي بتضيع أرواح. بحكم موقعي في فترة من الفترات كمدير لإدارة الإنقاذ في القاهرة، وكيل أيضا الحماية المدنية، كنت بننزل بلاغات ضحايا مدفونة انهال عليها الرمال أو التراب عشان كانوا بيفحروا تحت البيت، عشان بيدوروا على آثار تحت البيت. الناس دي أو الفئة دي هي اللي هتكلم عليها النهاردة في الحلقة بتاعتنا. حد هيقول لي في ناس لقت وعملت ومش عارف ايه وبتاع الكلام ده. فعلا في ناس محاولات نجحت، سواء دلوقتي سواء زمان في فترات سابقة يعني. بنسبة كبيرة كانت بالحظ، صدفة سعيدة يعني. في فئة تانية كانت بتبقى شبه عصابات منظمة، لها أدوات ولها إمكانيات ولها طرق كتيرة. لكن خلينا نتفق إن الأحلام المشروعة والأحلام الغير مشروعة الأحلام الغير مشروعة دي بتدمرك. فمفيش داعي تحلم بحاجة هتجيب لك الخراب يعني. يوميا او يوماتي بتلاقي في اوساط الشباب والرجال برضو الكبار كله، لان انا بقولت مفيش فئة معينة مستثناة، كل الفئات بتتكلم في الموضوع ده. في اماكن قعداتهم، في اماكن مش عارف ايه، لازم يقوموا قلبين من مشاكل او شكوى من حالة اقتصادية ما او ظروف معينة ما الى لو الاقي لو اعمل مش عارف ايه، العربية معدية، لو انا مش عارف ده هتلاقيه كان مش عارف ايه. المهم بتبدأ الكارثة ازاي؟ خدوا بالكم، القصة كلها عبارة عن نفس قصة ونظرية النصاب والطماع بالظبط، مفيش جديد، بس اختلاف السيناريو. النصاب دايما له صبيان نشرهم في اماكن القهاوي والتجمعات والاماكن الحاجات ديت، بيسمعوا بيشوفوا نجيب مين، نصطاد مين الفريسة الجاي اللي هو بيشتغل في اللعبة اللي انا بقول عليها دي. المهم بيبدأ بعينيه بقى الفاحصة وبيسمع وكله بيتكلم، يبدأ يفرز ويركز مع واحد او اتنين. الناس دول شكلهم مواصفاتهم تجيب معاه. ايه مواصفاتهم اللي بيختاروها على اساسه او على اساسها؟ شكله معاه فلوس، او معاه حاجة بقيمة فلوس تجيب فلوس يعني في احدى المرات كان كل الشخص الغلبان ده كل ميزته انه كان بيمتلك ميكروباص، فمعلش ده بالنسبة لهم برضو فريسة يعني، مع حاجة بنص مليون ولا بمليون مش عارف يعني. المهم بيختاروا دايما واحد معاه متوقع ان معاه فلوس او حاجة تقيم بالفلوس، يبدأ يسأل عليه من وراه. بعد كده لقاه ينفع في السيناريو اللي انا قلت عليكم اللي قلته لكم ده، رسي على واحد او اتنين، يبدأ يتودد اليهم، يقرب اليهم، يبدأ ياخد معاليهم في الكلام، يبدأوا يخشوا في نفس الحوار، يبدأ يأكد المعلومة. انا اعرف ناس، انا اعرف
مش عارف مين كان بيشحت دلوقتي بقى عنده فيلا في الشيخ زايد، ده فلان قاعد في التجمع وانا عارفه كان زميلي في مش عارف ايه. اسماء طبعا هو مش شرط تكون حقيقيه او حتى حقيقيه، بس كله كذب. و بيزود ويكبر ويؤكد الحلم انه قريب وسهل يتحقق. طبعا بيبدأ يسحب الشخص ده او الاشخاص دي حواليه، بيسلموا له دماغهم وخلاص بقى مسيطر عليهم تماما. يبدأ بعد كده عناصر اخرى تبدأ تظهر من العصابة. العناصر ديت كل واحد فيهم له دور، ويبدأوا يقنعوه ويوصل لمرحلة انه خلاص ده بدأ الحلم يعيشه، انه ركب اللاند روفر وعنده فيلا في التجمع وواحدة في الساحل، وخلاص هو اقتنع بالحلم ده وكأنه حصل. المهم ما بيقولولوش التكاليف هتبقى ايه وكام، لانه طبعا مش عايز، هو عايز يعيشه في الحلم، عايز يعيشه في الخدعة والنصبايا. فهنا ما بيقولوش هيبقى ايه عليه التزامات. خدوا بالكم، يظهر له بقى البروفيسور ويظهر له الدكتور ويظهر له الخبير ويظهر له الشيخ مش عارف، معرفش ليه بيبقى مغربي، يظهر له ساحر يعني، يظهر له الخبير الاجنبي، يظهر له برضه بيجي شيخ زي ما قلت في مرحله من المراحل كده، ده شيخ ومش عارف ايه. المهم بتتوالى الخطوات ديت بحيث ان هم الشخص ده اقتنع تماما ان في الحته دي اللي هم برضه عرفوها في كنز، في تمثال 2 3، في مدينة كاملة، في معبد كامل، قصص كده، وتقدر كمان بكذا مليون دولار. المهم كل حركة من الحركات دي وكل خطوة من الخطوات دي، عشان ما اخشش في تفاصيل، بيبقى حد بيدفع فلوس، ما هم اصلا نصابين. فبيعمل ايه؟ بعد ما بدأوا يقنعوني تحت البيت بتاعه في كنز، عشان يتأكدوا عشان يفرزوا عشان يعملوا. فكل واحد من اللي قلنا عليهم دول بيجي يعمل شوية طقوس ما، يقدم له شبه أدلة هو مش فاهم أصلا، يجيبوا أجهزة هو مش فاهم دي إيه، وفي النهاية بيأكدوا له إن في 1 2 3 بمواصفات 1 2 3 على مستوى الدقة، إن في كذا والتمثال ده أبعاده كذا وخامته كذا وجنبه مش عارف إيه وكمان في إيه وفي إيه. المهم بيؤكدوا له تأكيد 100% إن الحاجات دي موجودة تحت. هو بيدفع في كل جزئية من دول فلوس للناس دي، فبيبدأ يدفع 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 لحد ما بيوصل لمرحلة انه ما بقاش حيلته حاجة. اسرته يا دريانة يا مش دريانة. بدأ في احدى المشكلات قريت عنها او شفتها ان الزوجة بقت مش عارفة تعمل ايه وخايفة ان جوزها يضيع منها، لان صرف كل فلوسه ورهن البيت او باعه او حاجة كده. المهم ان هو ما بقوش لاقيين ياكلوا، وهي مش عارفه تعمل ايه، وبدا يضربها وبدا يعمل عشان هي خلاص وقفت في حلمه يعني، ومش عارفه تتصرف ازاي. طب هتبلغ الشرطه عن جوزها ازاي؟ المهم دي كارثه بتحصل لبيوت كتيره. لما يسحبوا منه مبلغ مناسب، مبلغ مجزي، في الحالة دي ممكن يختفوا. كويس؟ ان اختفوا واكتفوا باللي هم خدوه منه، هو بيحصل حاجة من 2، او غالبا ان هي حاجة واحدة اللي بتحصل، بيضيع حياته يدور عليهم لحد ما بيعثر على طرف خيط ويوصل لهم،
وبتحصل جريمة قتل. دي على طول يعني ايه، ما فيهاش جدال يعني. خلاص، في حد بيموت، وتبدأ بقى ملفات الشرطة موجودة كتير يعني الكلام اللي انا بقوله ده مش من وحي الخيال. تبدأ بقى جريمة غريبة وغامضة ومش منطقية، ومين جاب مين مع مين، ومين دول ومين ده ومين، قصة طويلة قوي، لحد ما تبدأ يتشم ان في حاجة كده مش طبيعية، فنبدأ نشك في قصة الآثار. المهم عشان تثبتها بتاخد وقت طويل وقصة طويلة قوي. المهم بينتج ان في شخص ضحية راح دمه أزهق، مات، وأسرة وراه اتدمرت، سواء بقى كان هو المجني عليه أو الجاني، النصاب أو الضحية. المهم ده طريق. في طريق تاني، ان هما يبدأوا يحسوا ان ممكن يبيع حاجة كمان ويطلعوا منه بفلوس اكتر، فيبدأوا يقولوا له طب الحاجة اهي عايزين نطلعها، طب هتطلع ازاي؟ يعرضوا عليه ان التكلفة هتبقى عدة ملايين. هم عارفين ان هو مش هيقدر يدفع الملايين دي. بعد خلاف وبعد تصالح وبعد شد وجذب، في النهاية طب اشتغل انت ونجيب لك جوز عيال غلابة فوعليا على باب الله، من اللي هم يا عيني سايبين بلادهم في الأرياف في الصعيد جايين يسترزقوا. المهم هيساعدوك وايه، وتبدأ ايه، انزل وتوفر الكام مليون اللي هو انت هتصرفهم على الناس المتخصصة بتوع الحفر. طبعا بيقولوا له اسباب كتيرة وحاجات كتيرة. المهم في النهاية يعمل ايه؟ بيبقى قدام خيار صعب. هيدبر الفلوس عشان يجيب ناس تحفر منين؟ هيحفر هو؟ طب ازاي؟ طب يسكت والفلوس ضاعت؟ طب يعمل ايه؟ مديون، مستلف، نيلة، بتاع. المهم في النهاية السيناريو المعتاد برضو انا بقول لكم عليه، بيرضخ وبيبدأ هو ايه، بيحفر. هم طبعا عارفين ان مفيش حاجة تحت، ده مبدئيا. فهم عشان عارفين ان مفيش حاجة تحت، فهم عايزين يخلصوا منه. يعني ما هو كده كده هيموت، فيموت بقى ويغور بقى بعيد عنهم يعني. كويس. في ناس بتوصل ان ما عادش يلاقي يجيب التزامات بيته. يعني انا بتكلم في حقائق يا جماعه، انتبهوا. بيوصل لمرحله انه ضاع خلاص، اتدين لطوب الارض. بيبقى قدام، بقول لك الخيار ده ماهوش عارف يعمل ايه، يتصرف ازاي، يجيب فلوسه اللي ضاعت دي ازاي. وشاف صور وشاف حاجات ومتأكد ومقتنع ان تحت البيت فيه تماثيل ذهب. طبعا نسيت اقول لكم حاجة صغيرة، مع استغلال الجهل وخلافه اغلبها بتبقى اجهزة مفرقعات، اجهزة كشف عن المفرقعات، معدات تنقيب او كشف اعماق بسيطة بتستخدم برضو في المفرقعات في الغالب. المحصلة ان هو الراجل بقى بين نارين، يضيع فلوسه ولا يحاول يعمل هو بقى ويشوف ويطلع الحاجة، عشان برضو الحلم مازال جواه. هنكمل بس بعد في الحلقة القادمة بقى، عشان انا ما اطولش عليكم. هقول لكم ايه بقى اللي بيتم بعد كده، وايه اللي بيحصل، وبيموتوا ازاي، وايه اللي بيتم. في الحلقة القادمة نلتقي بإذن الله.